الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن مثلها. فإن أذن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واغسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وضربا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يقبلوا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. فللرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو فضل نصيبا مفروضا. وإذا حدث القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فقربوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. ومن يخشى الذين تركوا من قبلهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يصيب الله في أولادكم وللذكر مثل حظ الأنثيين. فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلهم له السدس من بعد وصية يوصي بها آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد. فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد. فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية
تنكسون بها أولانا وإن كان رجل يونس كلامكم وإن امرأة وله لكم أو أخت ولكل واحد منهم السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه من بعد وصية يوصون بها أولانا وإن كان رجل يونس كلامكم أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهم السدس مما ترك إن كان فهم شركاء من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار يوم وصية من الله والله عليم حليم أنت حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخل جنات تجري من بعد وصية يوصى بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد لهم السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار يوم وصية من الله والله عليم حليم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخل جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم فمن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لكم سبيلا ومن يقبلنها منكم فآتوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وليس بالتوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعجلوهن لتذهبوا بعد ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا أفلا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخ وأمهاتكم اللاتي يرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وعلى أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الوقتين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم إن كتاب الله عليكم وأحل
لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما ومن لم يتبع منكم قولا أن يرجع المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات الله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا مدكرات أخدان فإذا أحسن في الأدين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنب ذلك لمن خشي العنب منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم الله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا أن تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما فمن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه ونغفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما ولا تتمنوا ما أنزل الله به بعدكم على بعد فللرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا الرجال قوامون على النساء لا فضل الله بعضهم على بعض بما أنفقوا من أموالهم فالصالحات الحافظات للغيب بما حفظ الله والصالحون نشوفهن فعلوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا فإن جئتم بشفاعة بينهما فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يتق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا واعبدوا الله فلا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله كان يحب من كان مختالا فخورا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وحرقت الأرض على الكافرين عذاب مهينا والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله واليوم الآخر ومن يكن الشيطان يدعو قرينا فساء قرينا وما عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وما كان الله بهم عليما إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا فيومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تصفى بهم الأمر ولا يكتمون الله حديثا يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة ولا تنسوا
ولا جنبا إلا عبد سبيلا حتى تغتسلوا وإمامكم الله أو عند سفر أو جعلناها تضحيكم من الغائب أمامكم النساء فلم تدروا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. Ucapnya subhanallah. Alam tara ila alladhina utul nasiban min al-kitab yasdaluna bil-qur'ani wa yuriduna an tadillu as-sabil wallahu a'lamu bi-ahbabihim wa kafa billahi waliyyan wa kafa billahi nasira alladhina hadu yahdithuna al-kalima wa 'an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa asma'na wa nasma'u qur'ana nad'u bi-alsinatihim wa qad'ana fi-d-din wa law annahum qalu سمعنا وأطعنا وأصلحنا وأنزلنا تاب لكم ومحكم يلعنكم الله يؤمنون لله قليلا إذا أنجح الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن يطمسوا وجوههم الدار على أقدارها اللهم لعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ابتغى اسما عظيما ألم تر إلى الذين يبدلون أنفسهم فقد الله يهدي من يشاء ولما يظلمون فتيلا وعلى الله كذبوا ومن كفر به سبحانه ألم تر إلى الذين إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصريهم نارا ثم أعذبهم جلودهم وقد الله جلود غيرها فيذوقون العذاب إنهم كان عزيزا حكيما الذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم جنة جميلة إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانة إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما تعظون به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك من الله ومن قبلك فيريدون أن يلحقوا من الله فقد أمروا أن يكفروا به أدري بالشجاعة أن يملكوا ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وغضهم وقلبهم في أنفسهم قولا طويلا وما أرسلنا من رسول إلا أن يطاع بإذن الله ولو أنهم إن ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أن اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لكم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قد أنعم الله علي إذا أكن معكم شهيدا ولكن أصابكم فضل من الله ولكن كأن لم تكن بينكم وبينهم أمد من جاهلين وكنتم معهم فأتوا فوزا عظيما فتقاتلوا في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فليقل له يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما فما لكم في سبيل الله المستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا ألم تر إلى الذين قيل لهم كفروا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس من خشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال في بروج مشجرة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عنده وكل من عند الله أفلا هؤلاء القوم يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وما أرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك فبين طائفة منهم غير الذي تدعون والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وقد كفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا فإذا جاءهم أمر من الأمر فليرضوا بأذاعهم ومن ردوا فإذا الرسول وإلى أولي الأمر منهم ولعلمه الذين يستنبطونه منهم ولو ضاع فضل الله عليهم ورحمته من تبعهم الشيطان إلا قليلا في سبيل الله المؤمنين صلى الله عليه وسلم الذين كفروا الله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيما وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا